السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اليوم تصليح ضفيرة سكانيا سويدي. هاي سكانيا اليوم جتني ضفيرة محترقة. هاي مثل ما تلاحظون هاي الضفيرة كلها فتحتها. هذا كله سبب عنده صار طبق خط السكن ولفله فيوز. هاي الفيوزات، هذا الفيوز طق عنده وخلاله سيم اكثر من قابليته صارت عنده، واحترق الضفيرة كلها احترقت. فهسه انا فتحتها الحمد لله، رجعت الواير الطبيعي ماله، الواير المحترق بدلته، فرجعت هسه طبيعية ان شاء الله. وياكم حسين الكهربائي لتصليح كافة انواع الكهربائيات.